Hi guys، السلام عليكم، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا رب. ان شاء الله توحشتوني، انا توحشتكم بزاف. عدت لكم بعد غياب. اسمحوا لي طولت عليكم، بصح العودة بإذن الله راح تكون عودة موفقة. جبت لكم فيها بزاف الجديد. سيت بزاف منتجات، وخاصة منتجات يعني محلية هكا باش نكون يعني في المتناول. عطيتكم راي صريح فيهم، راح نبارطاجي لكم مرة على مرة هكا باش تستفادوا كامل يا رب. ابقاو برك connectés للقناة. Bon، حبيت نبدا العودة تاعي بهاد la vidéo كالعادة، خفيف ظريف هكا، نعطيكم اهم المميزات والسلبيات تاع هذاك le produit. Donc le produit اللي بارطاجيتو معاكم اليوم هو la crème اللي دارت حاله في مواقع التواصل الاجتماعي بين البنات، اللي هي هاد la CC crème la marque Venus. كما تعرفوا فينوس معروفة. Donc CC crème هادي هي واش هو le plus تاعها من ال BB crème؟ هو c'est que هادي soin correcteur، يعني color control cream، تكونترولي les couleurs مثلا تاع ولا le teint تاعنا. هي فيها زوج درجات، فيها هادي ال médium المتوسط وفيها الفاتح. الفاتحة جاية بيضاء، تخرج يعني بزاف على اللي la peau تاعهم blanche. Par contre هذه ال médium جاية un peu foncée، تصلح بزاف les سمر. Donc هذه CC crème جاية légère. انا مع le temps كي سيتها لقيتها ما فيهاش يعني des effets هكا indésirables ولا تخرج الحب ولا شي حاجة. Au contraire مليحه، جاية خفيفة على la peau، خاصة في فصل الصيف هكا، يعني تمتصها la peau ليه ليه، خاصة كي تكون البشرة جافة. Donc تمتصها ليه ليه، ما تخليش الزيوت هادوك بزاف في la peau، ترطب، en même temps تعطي هكا لمعة للوجه، لمعة وشغل اللون يتوحد. Bien sûr كي نزيدو لها l'anti-cernes وكلش رايح يعني يعطينا نتيجة مليحة. انا ما نقولكمش هذه CC crème de تعطي le même résultat تاع un fond de teint، non. ال fond de teint يخبي les imperfections، يخبي الحب هكا، يعني البشرة اللي فيها des problèmes هذا ما يصلح لهاش، يعني ما يعطيش نتيجة واضحة ولا كبيرة. يعني وحدة باش تشريه تخبي les problèmes تاع la peau تاعها ما ننصحهاش، puisque ما يكوفريش، ما تكوفريش plutôt. Par contre وحدة وجهها يعني مليح هكا، مثلا ما عندها اللون برك ماشي موحد، ولا البشرة تاعها ماشي، البشرة تاعها جافة ولا، تقدر تستعمل هذه. فيها ال S plus، يعني نقدروا نخرجوا فيها للشمس عادي ما تكحلش. كما قلت لكم ال prix تاعها يدير 45,000، يعني ça va par rapport ليها. واش نقول لكم تاني؟ Donc قلت لكم ليه ليه تشربها la peau، يعني تدخل في la peau ليه ليه، جاية خفيفة، تعطي لمعة هكا واشراقه للبشره فقط، يعني ما عندهاش تاثير كبير. هذه هي، نعطيلكم من الداخل برك كيفاش تجي. ال tube تاعها فيه 40 ml. نعطيلكم برك la texture تاعها، جاية خفيفة بزاف. Donc هذه هي صحاباتي، ان شاء الله نكون افدتكم ولو بالقليل. ان شاء الله راح نزيد نبارطاجي لكم بزاف les vidéos فيها بزاف les produits اللي يدوروا بزاف هكا في les cosmétiques. هذه هي، ان شاء الله نلقاكم بخير وعلى خير دايما يا رب. واي حاجة، اي سؤال، اي استفسار، تقبلوا بصدر رحب. ماذا بيا تبارطاجوا معايا تاني l'avis تاعكم في هاد la marque، est-ce que جربتوها من قبل ولا لا لا، وشكون لقات نتيجة، هكا باش نستفادوا كامل مع بعضنا يا رب. هيا نقول لكم تهلاو في رواحكم، في امان الله.